السلام عليكم حباباتي الغاليين، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ راكم غاية؟ اهلا. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله كما عودت خياتي بالوصفات. يعني هذا روتين تاع داري في هذه الشتيوه، هذا ما يليق القهوة تاع العصر ولا القهوة تاع الصباح. انا يعني نشارك معكم، باغي ندير لهم شغل كروكي ولا صحاب العطلة دراري، حاجة في ال moule الاسطوري غير بحبه تاع بيض، مقادير ساهلين. هنايا كانت عندي قد زوج مغارف تاع زبدة، وزدت عليهم زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع نشا، كما قال لك ربع كاس، راكم تشوفوا يعني واحد الكاس تاع لاتاي هكا، عبروا بالكاس تاع لاتاي، فيها حبه تاع بيض. يعني مقادير ما شاء الله وخفاف وظراف وما فيهاش حاجة بزاف، يعني تخدميها غير بحبه تاع بيض تخدميها حبيبتي. هنايا راني ندير فيها دوك المكونات تاوعي وقاعدة طلعيها بال batteur، تخدمي هذاك الدهان يعني حتى تحصلي على كريمة كما الزبدة، يعني كتروحي معاها غير بالعقل. هنايا راني دايرة حاله ما تعاندينيش حبيبتي، راكي عارفه خيتي. وفيها واحد ثاني واحد النص كاس تاع كاوكاو يكون عندك محمص ومطحون، يعني كتجيبه تجي البنه حبيبتي، تجي الله الله، تجي شابه وتجي بنينه. ومغرف تاع vanille وواحدة خميره تاع الحلوى. راكم تشوفوا هنا يعني راني ندير معاكم بشوية وتبعوا بالطريقة غير بالعقل. الزيت نروحوا معاه غير بالعقل، قلت لكم قد كاس تاع لاتاي برك، هذه هي، ما هوش قلت لكم ما فيش مقادير بزاف، ما فيهاش حاجة كاع اللي وقلت لكم. وانا راني معبراها راه وين ثاني شوية تاع كاوكاو، يعني ماهوش ما يديش بزاف، حاجة خفيفة يعني للقهوة تاع العصر، لصحابات العطلة، للضياف اللي يجوا تاع العطلة، يوالم مع القهوة حليب يجي الله الله. شنو نقول لكم خياتي، قلت لكم ما شاء الله. ومن بعد فيها ثاني هذه العجينة نقسموها على زوج خضرات، نديرو البيضة ونديرو الكحله، يعني فيها زوج مغارف كاكا. البوماده شوفوا هنايا كيف خرجت معايا الكريمة تاع البوماده. ضربت نزيد الكاوكاو، قلت لكم محمص ومرحي، مرحي خشين شوية، ماهوش رقيق باه تستبني ديك القرمشه تاع الكاوكاو. تزيدي معاها مغرف تاع قلت لكم تاع vanille ورشه تاع الملح، نسيتها من البداية يعني نسيتها. هنا ديري ال vanille ثانيك قلت لكم باه تعطي ديك النكهة وتنسميه يجي الله الله. وتبداي ديري الفرينة غير بالعقل. انا ما درت ما عبرش بالكاس، قلت لكم واحد الزوج كيسان ونص هكا ولا كاس، شوية، يعني كل فرينه انتيا متقيده بها. يعني انا ما نطيقش نحكم نقول لك الفرينة شحال فيها، انا هذه فرينه شوية تشرب يعني ما كثرتش معاها. وحده خميره قلت لكم تاع كاطو، وتبداي تلمدي غير بشوية، ومن بعد تقسمي الخليط على خطرتين. تكملي بالعجينه البيضاء تنشفيها عادي، ومن بعد العجينة الزاوية تزيدي لها زوج مغارف كاكاو، يكون الكاكاو تاعك من داك النوعية الشابة تعطي ديك البنه شابه. انا في الصراحة الكاكاو راني شاريته جديد، يعني فيه النكهة تاع الشيكولا، واحد الكاكاو مع العلم رائع والله. انا ندير فيه وتقولي هاكا نسفح وحده. ومن بعد قلت لكم ديري في هذاك ال moule الاسطوري تقسميهم وديري طبقات، هذا مكان يعني حاجة خفيفة ظريفة سهلة. هنا حبيبتي لمدي كاع العجينة تاعك، شوفوا كيف هي تخرج متماسكة، ما تيبسيها ما تخليها جارية. وهنايا راني بنخدم ديك تاع الكاكاو، يعني زدت فيها زوج مغارف قلت لكم تاع كاكاو، وتبداي ثاني تكمليها بالفرينه حتى تتحصلي ثاني على العجينة كيما العجينة البيضاء. وهذه هي حبيبتي قلت لكم حاجة خفيفة ما تديش وقت، يعني توالم. هنايا كملت العجينة تاعي، شوفوا خليتهم شوية ترتاحوا بلا ما لما داك الدوزان لما ديك الاخر. هنايا درت ديك العجينة البيضاء من تحت، اسمحوا لي la voix راها طافية ذو اليامات، راكم عارفين كي تكون وحده مصابه بالقوات تسمعوا كاع les voix تسمعوهم، خطره رقيقه خطره خشينه خطره ما كانش خطره بحه خطره. ايوا انايا قبط ربي يشافينا ويشافي كاع امه محمد اجمعين، كاع اللي مريض ربي يشافيه ان شاء الله، قولوا امين يا رب العالمين امين. وهنايا جبت هذاك قلت لكم ديك العجينة خبزتها كاع في هذاك. في هذاك ال moule. اي بشوية حبيبتي روحي معاها غير بالعقل هكا وتجيك نيشان، يعني ما تجي لا ياسر لا قليله لا، تجي في ال moule الاسطوري ما شاء الله. ومن بعد كوطي فرشيطه ايا وثقبيها في طعمه العجينة، ما تنتفخلكمش هكا هي، وخدميها حبيبتي زين هكا، وتجيبيها حبيبتي بصباعك. راكم عارفين ال moule الاسطوري جاي شوية صغير، يعني كروحي معاه غير بالعقل، ما تخافي منها ما والو، ما تقولي لا تواسي لا والو. قلت لكم من بعد جيبي فرشيطه حبيبتي ايا وثقبي هذيك نشوفوا كيف راها تسويها في ال plat. دهنية بشوية زبدة ولا فرينه ولا واش ما حبيتي. ومن بعد جيبي شوية تاع معجون اللي عندك ديري حبيبتي في الوسط، هي باه تجي ديك الطبقة ما بين الطبقة والطبقة تجي تاع ال confiture. هي ما توصليش للحواشي، ما ديريش الغلطة تاعي انا خاوتي يعجبني ال confiture غير كثرت ديري غير شوية في الوسط برك، خاطرش انا من بعد كي درت العجينة شغل شوية تاع confiture خرج، هي مع الحواشي نحرق، بصح ما ماشي grave، ماشي حاجة، ما عادي، ما بانش. ما روحي مع ال confiture. قلت لكم ما توصليش حبيبتي للحواشي، انا شوفوا كي وصلته، يعني خرجته على الخرجه تاع سيدنا. روحي معاه غير بالعقل، ديري غير في الوسط. ومن بعد حلي العجينة القهويه تاعك وديريها، استعيني ب papier ولا في طواسيري ولا خاطش في طوع ترفديها وتديريها في ال moule الاسطوري هكا، ما تطيقيش تخرجيها فوق ال confiture، يعني تغبنك شوية. اللهم ديريها فوق ورقة papier تاع الطهي ولا في طواسيري ولا في طوع تقلبيها كيما هكا، ترفديها وتقلبيها. هنايا كنت ما شفتش الحافة تاع ال plat، يعني ما سويتهاش مليح، شغل عوجتها. ايوا معاه كنت يعني كبقات لي الحاشية تاعها، mais معليش ما تخافيش، قلت لكم منها تعاودي تخدميها ثاني غير ما فما ماكينة. وهنايا هذيك الزيادة ما تخافيش منها، يعني ما غاديش تجي مواسيه ولا غادي طيب، تجي عادي. هنايا قلت لكم ال confiture شوفوا خرج، يعني ما تكثروش، ما توصلوش كاع تاع الحواشي، وتخرج لكم كمية قد عشويه ولا ضياف هكا تاع بالخف. يعني صدقوني جات ما شاء الله. انا قبل ما نصورها طاروا بها النص، يعني ما خلوهاش تبردت. وكي طيبيها تعاودي ذلك ديري لها confiture وديري لها شوية كاوكاو. التزيين اختياري حبيبتي، شا بغيتي تزينيها تزينيها، يعني الحلاوة راها معتدلة، ماهيش كاع هي حلوة. صحابات السكر والاخر يعني ماهيش كاع حلوة، تبغي ما تزينيها بالطريقة اللي تعجبك زينيها. انا زينتها مادام عندي المعجون درت في الوسط المعجون، يعني زينتها بالصوالح اللي درتهم فيها معجون وشوية تاع كاوكاو خليته. جات قلت لكم روعه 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 في البنه، شنو نقول لكم، بنه قتاله، surtout مع قهوة حليب وشغل تخرج لكم croquis ما تجي croquis ما تجي، مهم حيه بنينه وصاي. هذا ما كان من فوق قلت لكم درت لها شوية تاع كاوكاو وزدت لها اللمسة للدراري كيما هكا، يبغوا الشيكولا يبغوا الصوالح، يعني كتسخفيهم بهذوك الصوالح. درت لها غير واحد الزجزاج خفيف، يعني في الشيكولا ما كانتش كاينه للصراحه، كانت عندي morceau غير شوية برك ذوبتها ودرتها كيما تزيين خفيف، يعني ماهيش كاع الهيلهي، mais جات قلت لكم جات روعه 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 ما شاء الله. وتقعدي تقسميها في الوسط وتخرجيها كما قال لك مربعات، تقسم لك تصوري طوسي تاع شوية ما شاء الله في هذا ال moule غير بحبه تاع بيض حبيبتي. هنايا شوفوا كي كملتها، ها الشيكولا هذا اللي كان عندي، هذا الحاضر ما كانش عندي بزاف. غادي ديري زيكزاك، ديري خطوط، ديري باش ما بغيتي ديري، ما ديريش ما ديريش، يعني انتيا والاختيار تاعك، يعني ماهيش حاجة ضرورية. يعني قلت لكم التزيين يبقى الاختيار تاع المرأة اللي تكون في الدار، واش عندها واش تحب تزين بالك انت عندك ما خير ما هكا تزيني به. يعني بكل الصراحة كل وحدة والمقدورة تاعها. يعني انا هذو اللي كانوا متوفرين عندي في الدار راني خدمت بهم هكا كينا وجات شابه. هنايا راح لي الفيديو تاع كي قطعتها معاكم ونحيته. هنايا شوفوا الطبقات كيفاه تخرج شوفوا قطعتها des carreaux، يعني خرجت ما شاء الله. تاكلي فيها وتوكلي حبيبتي. نقول خيتي شهيتك ان شاء الله في الجنة. هذه كما قال لك les abonnés، les abonnés تاعي، نقول لكم ربي يخليكم ليا. شكرا شكرا على الدعم تاعكم حباباتي داخل الوطن وخارج الوطن، اللي راكم تشوفوا فيا. نقول لكم عطله سعيدة حباباتي، ربي يخليكم ان شاء الله. هذا نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى ولا في روتين اخر. نقول لكم عطله سعيدة حباباتي، كيما راكم تهلاو حباباتي في رواحكم، ومع السلامة.